النهاردة معانا فكرتين في منتهى الجمال وفكرة خارج الصندوق. أفكار جديدة ممكن تنفذها في شقتك بطريقة مش مكلفة، زي الحائط اللي قدام حضراتكم ده طالع في منتهى الجمال. وازاي اطلعه بالفينش ده واكلف حائط زي كده في حدود 1000 جنيه خامات. تعالى نعرف كل التفاصيل عن حائط زي كده. أول حاجة طبعا بتبدأ تخطط أماكن اللي انت بتحددها، مكان بديل الخشب ومكان شرايح الستيل. بتاخد خط بالعرض زي ما حضرتك شايف، يعني على بعد تحت 60 سنتي، بعد كده حوالي 45 30 وباقي الحائط. ببدأ أقيس شرايح الستيل وأحدد. طبعا الشرايح ما بتجيش مقطوعة يعني مربعة، بتيجي مقطوعة بزاوية علشان تدي الاتجاه اليمين والعكس برضك. بعد كده بنجيب سيليكون عظم تركي، بنبدأ نحط في ظهر الشرايح. طبعا احنا بنركب الشرايح عشان نعرف أماكنها بسهولة. بنثبت بالسيليكون العظم التركي شريحة الستيل دي في حدود 40 جنيه 3 سنتي. السيليكون العظم في حدود، بس يكون تركي، في حدود 120 جنيه. ثبتنا الشرايح، بنبدأ نلزقها وبنسيبها حوالي ساعتين، وبعد ما بتنشف بنبدأ نشيل. بنجيب معجون حوائط وبنبدأ نمعجن الستيل علشان يكون جوه الحائط ما يجرحش ايد حد، وبيكون شكله افضل بكتير. بنسحب حوالين الستيل زي ما حضراتكم شايفين بحيث ان احنا ندفنه وبنسيبه ينشف. وبعد ما 3 ساعات بنبدأ نجيب معجونة تاني تكون اضعف، ده لو موجود عندنا. مش موجود عندنا ممكن نشتغل بمعجون الحائط اللي موجود. انا كده هبدأ اسحب الحائط كله لاني مسافات الستيل قريبة من بعض، فانا هسحب الحائط كله. ده بيكون افضل لما بيكون شرايح الستيل قريبة من بعض، فانت بتسحب الحائط كله. الجزء اللي تحت اللي انا عملته معجون ببدأ ابطنه اي دهان مطفي عندي، علشان هاجي هعمل هنا اللون العسلي او البرتقاني دوت. بنبدأ نعمله نص لامع. طبعا لازم نعمل نص لامع علشان هنعمل شكل بديل خشب عليه، فبنديله وشين يكون نص لامع. وبعد كده بنجيب مادة الجليز، مادة مخصصة للديكور بطيئة الجفاف. بنبدأ نلونها بألوان اسود وجملي وبني. تقريبا الكيلو في حدود 130 جنيه. بنبدأ ندهن. انا هحسب لك كل الخامات وهقول لك تكلفتها قد ايه. بنجيب بعد كده السفنجة بتاعة المواعين اللي بنغسل بيها المواعين. بنبدأ نعمل بيها شكل بديل الخشب، لان مادة الجليز دي مادة بطيئة الجفاف، فبتفضل يعني بتفضل فترة طويلة اكتر من 3-4 ساعات طرية، فانت ممكن تشكل الشكل اللي انت عايزه. بعد كده المعجون لما بينشف بعد 3 ساعات أو 4 ساعات بنبدأ نجيب صنفرة 180 وبنبدأ نصنفر الحائط كويس جدا. هنجيب بعد كده بلاستيك مطفي 70 أو 30. هنبدأ نلون بلون جملي وبني وأسود. طبعا لو جبت 30 هيكون أوفر ليك، يعني تقريبا بس الجزء ده طبعا أنت مش هتحتاج يعني اكتر من جالون، فانت ممكن تجيب جالون في حدود 150 جنيه 30 تبطن منه الجزء اللي فوق دوت. طبعا انا في اخر الفيديو هحسب لك كل الخامات واقول لك الجنب هيتكلف في حدود كام، بس طبعا لو انت بتعمل نقاشة هيكون اوفر ليك وعندك بواقي خامات. بعد كده بجيب قطيفة، طبعا يعني كيلو ممكن يكفي الجزء اللي فوق ده. بجيب اول حاجة باخد شوية صغيرين وبخفهم كويس وبدي بيهم وش، بحيث لما اجي اعمل القطيفة تبقى بقية الكيلو. بقى ببدأ ارمي على الحائط يعني تقيل، خامة تكون خام شوية، وببدأ اقطع بيه. طبعا لو انت كل ما بترمي، يعني لو اديت 2 كيلو هيطلع شكله افضل، فانت كل ما بترمي قطيفة بيكون افضل. بس طبعا يعني يتعمل بكيلو وممكن يتعمل ب2 كيلو هيطلع طبعا شكله افضل. طبعا قطيفة GLC كويسة جدا. ببدأ اعمل شكل القطيفة بالمالك البلاستيك زي ما حضراتكم شايفين كده. ببدأ اشتغل في الحائط لحد ما بيبدأ يشد شوية. وهنا بقى تحت بجيب لزق 2 سنتي، يعني ده يفضل مادة الجليز دي تسيبها 24 ساعة. بعد كده بتبدأ باللزق تمشي 2 سنتي وتسيب 2 سنتي زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا عشان نعمل شكل بديل الخشب بنبدأ نحط اللزق ده وندوس عليه كويس. وطبعا بعد كده بنجيب الدوكو دهان سيارات، بنجيب لون اسود
ممكن تجيب 8 كيلو او تجيب ب30 جنيه، لان في اماكن بتبيع الدوكو دوت بالتمن وبالربع، فانت مش تحتاج كتير، يعني لو تمن هيكفيك او ربع بالكتير. بنبدأ نرش جنب اللزق زي ما حضراتكم شايفين كده، يمين وشمال، وانا هحاول اوضح لحضراتكم اكتر. زي ما حضرتك شايف كده بنمشي يمين وشمال، اللزق بيدينا شكل الظل بتاع بديل الخشب. بتمشي في الحائط بنفس الطريقة. طبعا مهم يكون دوكو اسود مش لاكيه، الدوكو هيديك شكل افضل. زي ما حضراتكم شايفين بنمشي بالحائط كله بنفس الطريقة، الجزء كله بنبدأ نرش الجزء اللي تحت يمين وشمال. طبعا تركز اللي مفيش جزء يتقل منك علشان الشكل يبقى كله متناسق وشكل واحد. زي ما حضراتكم شايفين كده خلصنا. بنبدأ نشيل كل الستيكر. طبعا يعني لما بنبدأ نشيل ستيل مش بنخلص كده الحائط، بنجيب قلم فلوماستر اسود يكون مش بيطلع، ما يكونش قلم بيتمسح، وهنعمل التخطيطات اللي حضراتكم هتشوفوها هتدي شكل جميل. طبعا هقول لك الاسعار بسرعه كده: 3 ستيل ب120 جنيه، واحده سيليكون عظم ب120 جنيه، كيلو معجون 50 البلاستيك جالون ب150 جنيه، ماده الجليز ب130 جنيه، كيلو القطيفه في حدود 350، بكرتين لزق ب40 جنيه، تمن كيلو اسود في حدود 30 جنيه، يبقى كده 990 جنيه. ده اول حائط معانا الخامات بتاعته. طبعا معانا الحائط التاني هيبقى على الوان جري ورصاصي. زي ما حضرتك شايف هي فكرة قطيفة بستيل بردك، بس فكرة مختلفة ومعاها بديل الخشب. وطبعا يعني هقول لك كل الاسعار اللي احنا هنشتغل بيها. طبعا في الاول احنا بنبدأ نخطط، بناخد الجزء اليمين والشمال، ده بيبقى اماكن بديل الخشب. طبعا احنا بناخد مكان اقل من المطلوب لبديل الخشب علشان نضمن لما نيجي نركب يجي فوق القطيفة ما يبقاش حاجة ناقصة. بنبدأ نخطط الحائط بتاعنا بالشكل اللي حضراتكم شايفينه كده، بشكل عشوائي، بس يكون طبعا يعني متناسق شوية في المثلثات، ما يكونش حاجة فارقة عن حاجة كتير. بنبدأ نخطط. طبعا بنجيب 10 ستيل 3 سنتي، يعني من 10 ل12 في حائط زي كده، لأن الحائط حوالي تقريبا حوالي 6 متر، فانت بتجيب له 10 او 12 شريحة. بنبدأ بقى ناخد مقاسات الشرايح ونرقمها عشان الحائط فيه عدد كبير، فانت لازم ترقم كل شريحة انت بتخلصها وتكتب على الحائط بردك رقمها علشان لما تيجي تركب ما تحتارش في الموضوع ده. طيب احنا هناخد حاجة حاجة كده عشان نعرف هيكلفنا قد ايه الحائط ده. ال10 شرايح ستيل الواحدة في حدود 40 جنيه، فانت ال10 ب400 جنيه. وهنجيب السيليكون العظم التركي اللي قدام حضراتكم ده في حدود 120 جنيه. الأنبوبة هتكفي الحائط كله، يعني مش بيسحب سيليكون كتير. بنبدأ نحط على ظهر الشرايح وبنبدأ نثبتها كويس جدا زي ما حضراتكم شايفين، ويفضل الشريحة تبقى فوق الشريحة زي الطريقة دي بالظبط، الفينش بيطلع في منتهى الشياكة. بنبدأ نلزق كل اللي احنا عملناه لحد ما بيبدأ يثبت وينشف زي ما حضرتك شايف كده. بنبدأ نثبت كل الشرايح اللي عندنا بنفس الطريقة. طبعا زي ما قلت لحضراتكم لازم كل شريحة تكون تحت الشريحة التانية بالطريقة اللي حضرتك شايفها، لان دي في الفينش بتفرق كتير جدا وانت هتشوفها في الاخر. بنبدأ نثبت كل الشرايح بتاعتنا. طبعا التخطيط اللي بتعمله في الاول ده بيبقى ممتاز جدا، لان انت يعتبر بتعمل بروفا على الجنب، واللي مش عاجبك ممكن تعدله. زي ما حضراتكم شايفين الشريحة الكبيرة دي مش بتيجي، يعني اطول واحدة 244، فانت بتيجي وتعمل لها وصلة زي ما حضرتك شايف كده. طبعا يفضل لو في وصلات بتخليها من تحت علشان ما تبقاش باينة. بعد يعني مرور ساعتين كده لما السيليكون بينشف بتبدأ تشيل كل الستيكر اللي على الستيل، وزي ما حضرتك شايف كده الدخلات فوق وتحت بتبقى شكلها شيك جدا. بنجيب معجون حوائط وبنبدأ نسحب الحروف بتاعة الستيل.
زي ما حضراتكم شايفين كده. مهم جدا اللي انت تعمل الستيل دفن ما يبقاش بارز. اولا بيبقى ماسك اكتر ومش بيطلع، وثانيا مش بيجرح ايد حد لو طفل او حاجة، وثالثا طبعا عمره بيكون اطول واشيك كتير. في الشكل العام بيبقى الشريحة مدفونة جوه الحائط زي ما حضراتكم شايفين كده. بنبدأ ناخد كل الحروف بعد مرور 3 ساعات لما المعجون بيبدأ ينشف. بندي السكينة التانية. طبعا انت لو الحائط عندك كويس وتمام بتسحب حوالين الستيل بس. لو انت عايز تسحب الحائط كله بتسحب الحائط كله لو الحائط مش متظبط عندك. بعد ما المعجون بينشف بنبدأ نصنفر كويس جدا. طبعا ما تسيبش اي حروف معجون لان دي هتبان، فبتبدأ تموت كل حروف المعجون. طبعا يعني انت لو هتجيب للحائط زي كده هتجيب له جالون معجون في حدود 90 جنيه. طبعا لو انت بتعمل دهانات الموضوع ده بيكون موفر جدا، لان كل الدهانات والمعجون كل ده هيكون عندك. وهنا بعد ما صنفرنا كويس زي ما حضراتكم شايفين بتصنفر لحد ما تنزل البودرة كلها، يعتبر بتموت حروف المعجون لان ده بيفرق في الشكل جدا. اهتم بموضوع الصنفرة علشان ما تبينش اي حرف بعد التشطيب. بتبدأ بقى تنظف عندك التراب كله من على الحائط. هنا نقطة مهمة، كل الفواصل اللي احنا دخلناها فوق بعض بنبدأ نفصلها دلوقتي. مهم جدا اللي انت تفصلها دلوقتي عشان في الفينش لما تيجي تشيل الستيكر تطلع بسهولة ما تبقاش ماسكة في الزاوية. هنا بنجيب دهان بلاستيك طبعا يعني مطفي، ده 70/70. في اللي اقل منه بيكون 30/30. انت طبعا دي حسب بقى امكانياتك انت. الاتنين برضك كويسين بس طبعا 70/70 افضل شوية. بنبدأ نعمل لون رصاصي غامق وبنبدأ ناخد فرشة في الحائط. طبعا اول وش بيكون دهان بلاستيك مطفي زي ما حضراتكم شايفين. انا برضك يعني في الاخر هقولك اجمالي التكلفة بتاعة الخامات للحائط ده. بنبدأ ناخد فرشة الاول. طبعا انت بتعمل اللون الرصاصي دوت بيكون اغمق من الدرجة بتاعة القطيفة اللي انت هتعملها. القطيفة بتكون افتح درجة. طبعا احنا ما بناخدش للاخر لان احنا عندنا بديل خشب، بنسيب الجزء بتاع بديل الخشب ده او بندخل عليه شوية عشان لما نيجي نركب ما يبقاش في حاجة ناقصة. بنبدأ طبعا بالرولة بنبدأ ندي وش، ومهم جدا اللي انت تدي وش تقيل. لازم تدي وش تقيل. لو انت هتدي وش خفيف هتدي وشين عشان الحائط يستر ما يبقاش في حاجة كاشفة، لان بعد كده انت هتشتغل قطيفة عليه على طول. بنجيب جالون قطيفة GLC، وطبعا خامة GLC خامة محترمة. بنبدأ نديها اسود وبنقلب لحد ما نجيب درجة اللون اللي على الحائط. طبعا يعني افتح درجة او اقرب حاجة ليها بتدي لون اسود، وبتجيب الوان GLC. طبعا الوان بتبقى محترمة. بناخد شوية حوالي نص رتل قطيفة بنديله مية وبنخف زي ما حضراتكم شايفين. الوش الاول ده مش هيفرق معانا يكون تقيل. الوش الاولاني ده احنا بنديه وش خفيف علشان لما نيجي نعمل القطيفة تكون الخام تكون تحتها مادة القطيفة بردك، ودي بتكون افضل بكتير في الشغل. فانت بتعمل درجة القطيفة اقرب حاجة للارضية وبتبدأ تبطن زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا شرايح الستيل واضحة بس بعد ما بتتفنش بتكون سوى الحائط. يعني مالكش دعوة بالشكل اللي انت شايفه ده مش بتشوفه في الاخر عشان ما تقلقش اللي شرايح الستيل تكون باينة. بتبدأ ترمي القطيفة الخام في الاجزاء. يعني انت طبعا انت عندك اجزاء فاصلة نفسها مثلث جزء زي كده، فانت بتاخد جزء جزء عشان تشتغل براحتك. يعني انت ممكن تعمل جزء وتقف للحائط يعني تشتغل شوية كده مفيش مشكلة. فدي بتكون ميزة اللي شرايح الستيل مقسمة الحائط على اجزاء، فانت ممكن تشتغل براحتك. طبعا حائط زي ده بياخد جالون قطيفة. الجالون في حدود 1000 جنيه او 1050. يعني اي حاجة انا هشتغل بيها اقولك سعرها وفي الاخر هقولك الاجمالي بتاع الحائط. بتبدأ تاخد جزء جزء زي ما حضرتك شايف كده،
وتبدأ بالمالك. مهم جدا بتشتغل بالمالك شوية كتار لحد ما الحائط يبدأ يشد عشان يديك الشكل اللي قدام حضرتك ده. وزي ما حضراتكم شايفين كده خلصنا القطيفة. هنبدأ نجيب بديل الخشب. بناخد مقاس بديل الخشب ونجيب سيليكون عظم تركي زي ما حضراتكم شايفين كده. دي شرايح بي اس، دي شرايح بتبقى بديل الخشب. جودتها يعني مش بتكون اعلى حاجة، البي في سي اعلى منها بس بتديك شكل كويس. دي ال 12 سنتي بتكون ب130 جنيه، ودي تقريبا ارخص شريحة موجودة لبديل الخشب بالشكل ده. شكلها ممتاز جدا، بس طبعا عشان هي سمكها العرض بتاعها 12 سنتي فبتكون سعرها ممتاز جدا 130 جنيه بي اس. علشان لو انت رحت تشتري تبقى عارف دي شرايح بي اس بتكون 12 سنتي، وفي منها طبعا 17 وفي اكتر. طبعا الفينش بتاعها شكله ممتاز جدا، هي بتدخل في بعض بالطريقة دي ما بتبانش فواصل، وشكلها بيكون شكل الخشب وشكلها جميل جدا. بنبدأ نحط في الظهر سيليكون عظم تركي زي ما حضراتكم شايفين، وبنبدأ نركب الشرايح بتاعتنا. طبعا كل جنب واخد 5 شرايح زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا انا هحسب لك بردك الاجمالي بتاع كل الحاجات دي علشان تبقى عندك فكرة بالموضوع كاملة. بنبدأ نركب وبنضغط كويس جدا على الشرايح بتاعتنا. طبعا مهم جدا ان انت تدخل الشرايح جوه بعض، وطبعا تضغط كويس جدا علشان السيليكون يتوزع في الظهر ويمسك. وهو طبيعي بديل خشب بيمسك في بعضه لان بيدخل عاشق ومعشوق. وزي ما حضرتك شايف كده الشكل بدأ يظهر معانا. هنا بنبدأ نشيل الستيكر اللي على الستيل. وزي ما قلت لحضرتك الفاصل اللي احنا عملناه بين كل شريحة وشريحة بيسهل جدا لما بتيجي تشيل، بيكون مفصول بينهم مش بيكون ماسك، لان الشرايح احنا عاملينها داخله في بعض، فمهم اللي انت تفصلها. طبعا هقول لك الاسعار لحد ما نفنش الحائط كده. احنا عندنا 10 ستيل الواحد ب40 ب400 جنيه. عندنا طبعا هنا هنبدأ نفنش التاتشات الخفيفة دي بتدي شكل ممتاز لو في حاجة مكان اللزق. عندنا 10 ستيل 3 سنتي ب40 جنيه الواحدة 400 جنيه. عندنا السيليكون العظم بتاع الستيل واحدة ب120. طبعا جالون البلاستيك 150، جالون معجون 90، جالون القطيفة 1000 جنيه. عندنا 3 سيليكون لبديل خشب 360، بديل الخشب العشرة الواحد ب130، العشرة ب1300. يبقى كده الحائط عندنا الخامات بتاعته اتكلفت حوالي 3420 جنيه. 3420 جنيه دي خامات الحائط، علشان بردك هو حائط كبير. وزي ما حضراتكم شايفين طالع في منتهى الجمال. لو انت عايز تسأل على اي حاجة حطها لي في كومنت. اتمنى يكون الفيديوهات اللي قدمتها لحضراتكم عجبتكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تقول لنا رأيك في الكومنتات، وما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الديكورات الحديثة. اشوف حضراتكم على خير في الفيديوهات القادمة ان شاء الله.